اوكي management of cough. طبعا cough is a protective reflex caused when the airways are irritated or obstructed. غالبا الكف بيجي او بيترافق مع الفيرال انفكشن، وبيكون عاده في عندنا cold symptoms. لما بيجي المريض على الصيدليه المفروض اول شيء نساله عن عمر المريض، صغير او كبير. لازم نسال عن مده الكافينج، يعني قديش له بيكح المريض. غالبا لما بتكون الكحه اكثر من اسبوعين، لمده اكثر من اسبوعين، لازم نعمل ريفيرال يعني انه نوديه على الطبيب. كمان nature of cuff، هل في عنا، طبعا في عنا نوعين من الكف، either productive أو non productive اللي هي dry، أو بسموها tickly أو tight. ال unproductive cuff no sputum is produced، وغالبا بتكون caused by viral infection، وغالبا ال viral infections are self-limiting، يعني هم لوحدهم بيروحوا. لكن ال productive cuff بتكون عادة كل ما يكح المريض بيطلع sputum اللي هو البلغم. هلا لما بيكون colored sputum green yellow rusty colored thick mucus it indicates a chest infection زي البرونكايتس نيمونيا، وبالتالي اكيد بده ريفرال، يعني بده طبيب. هلا sometimes بيكون في عنا هيموبتيسز اللي هي انه في عنا دم في السبيوتم، وهون طبعا مش شرط يكون الدم فرانك، ممكن يكون بس انه معطي لون زي مثلا لون زهر او لون احمر غامق. فهون على الاغلب ممكن تكون serious infection، سواء من نزيف داخلي في الرئتين، او مثلا لا سمح الله اذا كان طبعا هذا احد اعراض التوبركلوسز. فعشان هيك لازم يكون في عنا ريفرال، خاصة اذا استمر لفترة طويلة. طيب non-colored اللي هي clear or white sputum is uninfected and known as mucoid. يعني هون انه ما بيكونش في عنا انفكشن، لكن بيكون اسمه، بيكون شكله اما شفاف او على ابيض. هلا الناس اللي عندها heart failure او mitral stenosis، تضيق في الميترال فالف، sputum is described as pink and frothy، يعني بيكون لونه زهر وبيكون رغوي، و sometimes can be red، خاصة الناس اللي عندها الهارت فيلير. اوكي كمان confirming symptoms would be breathlessness especially in bed during the night and swelling ankles، خاصة يعني انه يكون في عندنا اعراض مترافقة مع هذا النوع من السبيوتم عند المرضى اللي عندها هارت فيلير، بيكون في عندهم swelling ankles و breathlessness، يعني زي شبه انقطاع في النفس. في حالة التوبركلوسز chronic cough with hemoptysis associated with chronic fever and night sweats are classical symptoms. طبعا النايت سويتس معروفة جدا في التوبركلوسز، انه حتى المريض بيوصف انه ممكن من قد ما في عنده سويتنج انه ممكن يعصر ملابسه عصر من قد ما فيها سويت. اوكي في نوع عندنا الكروب كف اللي هي غالبا بتكون عند الانفانتس، يعني بتبلش مع أعراض الكولد، وبتشبه زي نبحة بعيد عنكم الكلب، يعني هي harsh barking quality. أغلب الأطفال بيعانوا من التنفس، يعني بيصير في عندهم صعوبة في التنفس، وفعليا لما بيكون هيك أفضل إنه نعمل ريفرال للطفل. ووبن كف غالبا بتيجي ببداية الانفكشن، اللي هي هيك يعني كتير قوية بتكون، وبتكون هارش، وحتى صوتها مزعج جدا. طبعا هذا النوع من الكف غالبا بيجي مع الانفكشن، فبالتالي بيحتاج انتيبيوتيك، فيفضل انه نعمل ريفيرال. طيب associated symptoms cold sore throat كاترا، هدول السيمتومز associated with cough. طبعا الكاترا اللي هي عبارة عن excessive mucus
in the nose يعني upper respiratory، هاي اللي بنسميها كاترة، بتكون مترافقة مع الكافينج. ممكن يكون في عندنا حرارة طبعا، muscular aches, chest pain, shortness of breath, wheezing. هدول أكثر الأشياء اللي بتحتاج إنه نعمل ريفرال. هلا في عندنا بوست نيزل دريب اللي هو زي من خلف الأنف، بيكون في عندنا منطقة إما مسكرة أو إنه فيها كتير يعني ميوكس بينزل من هذيك المنطقة، وعشان هيك بيصير في عندنا كافينج، وغالبا بتكون مترافقة مع الساينوسايتس. طيب بعض المرضى ممكن يكون في عندهم history of chronic bronchitis. هدول عادة بنقدر نعرف إنه في عندهم أو لا من الكويستشنينج أو الكونسلينج تبعهم. طيب أزمة، مرضى الأزمة معروف عنهم إنه في عندهم ميوكس وفي عندهم constriction في الإيرويز، فعشان هيك هدول they should be referred. أصلا بيكون وضعهم صعب جدا لما بيكون كمان في عندهم كافينج، حتى بصير في عندهم ويزنج، الصوت العالي تبع الويز. cardiovascular. هلا sometimes الكافينج could be a symptom of heart failure. لما بيكون في عندنا history of heart disease خاصة مع persisting cough referral is advisable. طيب gastroesophageal، امتى بصير في عندهم كافينج؟ غالبا لما بيكون في عندي جيرد اللي هو gastroesophageal reflux، هذا من الاشياء الاسد بيحرق المريء، فبصير في عندنا كافينج عشان الريتيشن اللي بيصير من الريفلكس. اوكي السموكينج هابتس كمان. السموكينج اكزاسربيت يعني بيفاقم الكافينج، خاصة لأنه السموك بيكون irritant لللنجز. 1 in 3 long term smokers develop chronic cough. هلا غالبا حتى لما بنوقف السموكينج ببلش في عنا زيادة في الكافينج أولها، لأنه السيليا الطبيعية بتحاول تنظف بقايا السموك وكذا، فبصير في عنا زيادة في الكافينج لأنه بده يتخلص من الميوكس اللي موجود بهاي حوالين السيليا. اوكي sometimes في عنا medications ممكن انها تؤدي الى الكافينج، سواء كانت بريسكريبشن او نون بريسكريبشن. من اشهر الادويه اللي بتعمل الكافينج اللي هو الايس انهبيترز، بيعملوا كرونيك كاف، وبتكون irritating non productive and persistent يعني بتضلها موجوده. هلا بالنسبه للايس انهبيتر، اوكي هلا بعض المرضى لما مثلا بياخذوا الاس انهبيترز such as كابتوبريل، انالابريل، ليزونوبريل وغيرهم، خاصة الومن بيكون في عندهم persistent كف. هلا بعضهم بتروح بعد فترة، خلص الجسم بيتعود على الدواء، وبعضهم لا، فهون بضل المريض يعني مع طبيبه، ممكن انه يضل على الدواء او انه يتحول على دواء تاني من نوع تاني عشان انه نوقف الكف، خاصة لانه الكف بتكون صحيح نون برودكتيف لكنها مزعجة خاصة فترة النوم. طيب if cough has not improved after 5 days the patient should see the doctor. يعني حتى المريض لما بياخد الدواء من الصيدلية وبعد 5 أيام يرجع يقول ما راحت الكحة، فورا لازم يروح يشوف طبيب. طيب كيف المانجمنت؟ المانجمنت أكيد تعتمد على نوع الكف. هلا في عنا سبريسنتس، وفي عنا اكسبكتورنتس، وفي عنا ديمالسنتس، وفي عنا اللي هم الانتيتوسيف او السبريسنتس. مثلا السبريسنتس فولكوداين effective in treating unproductive coughs. اوكي expectorants زي الجوايفنسن
effective in productive cough لأنها بتخفف لزوجة السبيوتم وبالتالي يسهل خروجه اللي هي المقشعات. Demulcents they soothe the throat، يعني يعني بيعمل تطرية أو بيخفف الاريتيشن في منطقة الثروت. أغلب اللي بياخدوه أو بينعطى للchildren والبريجننت وومن. وديمالسنس عادة ما فيش اكتيف انجريدينت، لكن بتكون نوعا ما بتكون تحتوي على مواد ملطفة للحلق. productive cough should not be treated with cough suppressants لأنها productive، لأنها بتطلع سبيوتم، فبالتالي لو أعطيت المريض كف سبريسنت بدي أخنقه، ما بيقدر وقتها إنه يطلع السبيوتم، فبالتالي بده يتراكم في الجهاز التنفسي وبالتالي ممكن ينخنق. أوكي، أغلب الكف سبريسنتس بتكون إما إكسبكتورانت أو أنتيتوسيف. غالبا ما بنعطي التنين مع بعض، لأني أنا لما بدي أعطي إكسبكتورانت لازم المريض يضل يكح لحتى يتخلص من البلغم، لكن لما أعطي أنتيتوسيف وفي برودكتيف كف صعب. لكن sometimes بالعلاج بيضطروا إله في حالات إنه مثلا المريض مش قادر ينام من قد ما في كافينج، فهون ممكن إنه يكون في جزء من العلاج أنتيتوسيف لحتى يخفف من الكحة خلال فترة الليل. بس فعليا ما فيش، يعني ما في إنه نعطي التنين مع بعض أنتيتوسيف و اكسبكتورانت مع بعض إلا طبعا تحت إشراف طبي. ويفضل لما طالما هي برودكتيف كف اني انا اعطي الاكسبكتورانت ووقتها رح يزيد الاكسبكتوريشن، فرح تزيد الكحه لفتره. هلا في التهاب لازم اعطي انتيبيوتيك، طبعا مش انا اللي بدي اعطي، المفروض انه الطبيب يعطي انتيبيوتيك لحتى مع الوقت شوي شوي يتخلص من الكف. هلا في نوع اللي هم الميوكوليتكس. الميوكوليتكس مذيبات البلغم. هدول المذيبات عشان نتخلص من بقايا البلغم اللي موجود في الجهاز التنفسي، وبنفس الوقت يعني نسهل خروج البلغم حتى بكف أقل. يعني الاكسبكتورانتس بتزيد الكف، بس الميوكوليتكس لا. الميوكوليتكس غالبا نعطيها للأطفال، لأنه أغلبهم لما بيكحوا بيراجعوا، فبيكون الميوكوليتيك حل كويس في البرودكتيف كف. الكف سبريسنتس الأمثلة عليهم كودايين وفولكوداين. they are كف سبريسنتس بيشتغلوا على الكف سنتر. الفولكوداين produce fewer side effects than كودايين. كودايين أكيد بيعمل constipation، والفولكوداين is less liable to abuse. Okay, codeine is best avoided in the treatment of children's cough and should never be used in children under 1 year. هذا الكودايين. both فولكوداين and codeine can induce drowsiness أكيد، فبالتالي بنعطي معلومة للمريض إنه رح ينيمك أو بينيم. codeine is well known as a drug of abuse. زمان كان الكودايين موجود في الصيدليات. كان يعني أغلب البريبريشنز الأنتيتوسيف فيها كودايين. كان مثلا توسيفين وكودايين. الآن ما في، أغلبهم في صيدليات المستشفيات. والكودايين طبعا يعتبر restricted drug، عشان هيك بيحتاج إلى إنه يكون في توقيع من الطبيب لحتى يقدر المريض يقدر الصيدلاني إنه يصرفه. أوكي. Dextromethorphan effective but less potent cough suppressant than codeine and fulcodine. It is non-sedating، بالتالي السايد effects تبعته أقل. It could be given to children of 2 years and over. generally thought to have a low potential for abuse. Demulcents, preparations such as glycerine, lemon and honey, popular for soothing effects.
طبعا غالبا الديمالسنس بيحتوي على كونتنت كويس من السيرب، فعشان هيك الدايابيتكس المفروض ما يكثروش منهم. الاكسبكتورانتس بيشتغلوا بتو ميكانيزمز. They may act directly by stimulating bronchial mucus secretion، وبالتالي increased liquefying of sputum. الطريقة الثانية اللي بيشتغل فيها may act indirectly by irritating the GIT، وبالتالي has a subsequent action on the respiratory system causing increased mucus secretion. احنا بيهمنا انهم بيشتغلوا على الميوكس الطريقة الأولى، وبيعملوا liquefying للميوكس، بالتالي بصير الفيسكوسيتي تبعته أقل، فبنقدر انه نعمل له expectoration بالكافينج. بهاي الطريقة بتصير حدة الكافينج أقل، بس مش معناته انه راح توقف الكافينج. طيب الجوايفنسن غالبا بناخد من 100 إلى 200 ملغ للأدلتس. أغلب ال OTC preparations تحتوي على الجوايفنسن. الإبيكاكيوانا it is used as an expectorant طبعا بدوز معينة. الأمونيوم salts زي الأمونيوم كلورايد، أمونيوم بايكربونات. طبعا problems which can ensue from the use of ammonium chloride include vomiting and acidosis. غالبا بحطوهم بدوز متوسطة، يعني دوز منيحة لحتى يعمل expectoration بدون ما يسبب vomiting أو acidosis. طيب كف ريميديز ممكن تحتوي على، يعني لما بنشوف مثلا الكف ريميديز أغلبها ما بتكون بس تحتوي على expectorant أو antitussive، لكنها بتكون تحتوي على أشياء تانية، لأنه بيكون في عنا أعراض مترافقة مع بعضها البعض. الأنتيهستامينز زي مثلا دايفنهايدرامين، بروميثازين، هدول بيعملوا على تنشيف الميوكس، يعني they reduce the frequency of coughing, have drying effect on secretions. they also they طبعا أكيد بيعملوا drowsiness. طيب antihistamines are combined with expectorants are illogical and best avoided. أنا هقول شغلة إنه غالبا لما بيكون في عندي مثلا حساسية بحتاج الأنتيهستامين لوحده، ما في داعي إني أخذ معه أي شيء. لما بيكون في عندي برودكتيف كف بحتاج الإكسبكتورانت لوحده. لكن لما بيكون في عندي أعراض تانية زي مثلا انسداد الأنف وكذا، لا بحتاج الأنتيهستامين وقتها. فبشوف أنا وضعي إيش اللي ممكن إني أنا أحتاجه وبقدر إني أستخدمه. Okay. Combination of antihistamine with cough suppressant may be useful. Antihistamines help dry secretions، بينما يعني مثلا during night لما بنعطي antihistamine مع antitussive بيهدي المريض وبيقدر انه وقتها انه ينام. بينما زي ما قلنا قبل الاكسبكتورانت مع الانتيتوسيف المفروض انه ما نعطيهم مش مع بعض، لحتى لانهم فعليا زي بارادوكسيكال، كل واحد عكس الثاني. واحد بيزيل البرودكتيف كف وبيزيد بيقلل الفيسكوس تبعتها، فبيزيد من خروجها وبالتالي بيزيد الكافينج، والثاني بيمنع الكافينج اصلا. فهون حسب الكيس بنقدر انه نعطي الدواء. طيب الانتراكشن اوف antihistamines مع الالكوهول مع الهيبنوتكس والسيداتيفز. السمباثومايماتكس such as pseudoephedrine وفينيلبروبانوlamine they are called used in cough preparations and cold remedies لأنهم bronchodilatory and decongestant actions. bronchodilatory بيعمل bronchodilation، و decongestant بيزيلوا احتقان الأنف. اوكي.
بروبانول أمين is a weaker bronchodilator than ephedrine and pseudoephedrine. أكثر شيء مهمين في البرودكتيف كف. قلنا قبل هيك إنه السودوإفيدرين ممكن يعمل بالبيتيشنز عند المرضى، ففورا بنحولهم على الفينيل بروبانول أمين، ولو إنه طبعا السودوإفيدرين الإفكت تبعه كتير أقوى. طيب هدول من السمباثومايمتكس من الإفكتس تبعتهم إنهم بيعملوا زي arousing، فبيعملوا لنا sleepless night. غير هيك ممكن يرفعوا البلاد بريشر، بيعملوا stimulation of the heart and alterations in diabetic control، يعني بيرفعوا ضغط الدم، بيعملوا stimulation للهارت، وممكن يأثروا على الكنترول of blood sugar. اوكي. من ال oral sympathomimetics should not be recommended for patients with diabetes, coronary heart disease such as angina, hypertension and hyperthyroidism. طيب ثيوفيلين طبعا عبارة عن زانثين، معروف عنه برونكودايليتر. يعني أكثر شيء إنه إحنا بنعطيه للمرضى خاصة اللي عندهم أزمة. طيب في عنا some practical points. diabetics المفروض إنه إحنا ندير بالنا إنه يكون most products are sugar free، والآن موجود هاي الخيارات. الستيم inhalation could be useful لمرضى الكافينج، خاصة البرودكتيف كاف، لأنه قد ما في يعني بيعملوا inhalation للستيم، بيعملوا ترطيب للكف للسبيوتم، وبالتالي بيصير liquefying effect. هدول الانهاليشن ممكن يضيفوا لهم منثول يوكاليبتوس، وبياخدوا عادة 1 تي سبون فل ملعقة صغيرة من هاي المواد، وبيضيفوها لمي سخنة، وبيقدروا انهم يتنفسوها، بيحطوا زي اشي خيمة فوق راسهم او بشكير او غيره، وبيقدروا انهم يتنفسوها لفترة مثلا 10 minutes، ويتخلصوا من السترونج كاف. اوكي. من الأهم الأشياء في حالة الكافينج هي الفلويد intake to hydrate و to have its soothing effect at least 2 liters a day.